إذا كنتم من محبي المحتوى التاريخي العميق والمبني على التحليل الدقيق، فلا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. الآن دعونا نعود بالزمن إلى أكبر وأعنف حرب شهدها العالم، الحرب العالمية الثانية، حيث أعادت هذه الحرب تشكيل العالم الحديث وأثرت في السياسة والاقتصاد والعلاقات الدولية لسنوات طويلة. الحرب العالمية الثانية لم تكن حدثاً مفاجئاً، بل كانت نتيجة لسلسلة طويلة من التوترات السياسية والاقتصادية التي تراكمت على مدى عقدين بعد نهاية الحرب العالمية الأولى. لكي نفهم كيف اندلعت الحرب، يجب العودة إلى بداية القرن العشرين، حيث تركت الحرب العالمية الأولى أوروبا في حالة من الدمار والاضطراب السياسي. معاهدة فرساي التي تم توقيعها في عام 1919 كانت واحدة من أبرز العوامل التي قامت في زراعة بذور الحرب القادمة. فرضت هذه المعاهدة شروطاً قاسية على ألمانيا، حيث أجبرت على دفع تعويضات ضخمة والتنازل عن أجزاء كبيرة من أراضيها وتقليص جيشها إلى مستويات محدودة. شعرت ألمانيا بالإذلال من هذه المعاهدة، خاصة أن الشعب الألماني اعتبر أن بلاده لم تهزم بشكل مباشر في الحرب الأولى، بل خدعت بسبب الأوضاع السياسية الداخلية. هذا الشعور بالإهانة تحول إلى غضب عميق داخل المجتمع الألماني، مما أوجد أرضاً خصبة لظهور قادة قدموا وعوداً بإعادة أمجاد الأمة. الأزمة الاقتصادية العالمية التي بدأت عام 1929 زادت الأوضاع سوءاً، ليس فقط في ألمانيا بل في معظم الدول الكبرى. فقد الملايين وظائفهم وارتفعت معدلات الفقر والجوع. في مثل هذه الأوقات تتجه الشعوب عادة نحو القادة الذين وعوداً بالاستقرار والقوة، حتى لو كان ذلك على حساب الحريات السياسية. في ألمانيا صعد أدولف هتلر وحزبه النازي إلى السلطة عام 1933. مستغلاً هذا الغضب الشعبي، رفع هتلر شعارات إعادة بناء الجيش واستعادة الأراضي المفقودة وكسر قيود معاهدة فرساي. تبنت إيطاليا أيضاً نظاماً ديكتاتورياً بقيادة بينيتو موسوليني، الذي كان يسعى إلى إعادة إحياء الإمبراطورية الرومانية. أما اليابان فقد توجهت إلى سياسات توسعية في شرق آسيا، مدفوعة برغبتها في الحصول على الموارد الطبيعية والأسواق الجديدة. من جانب آخر، اعتمدت بريطانيا وفرنسا سياسة الاسترضاء، حيث حاولتا تجنب الدخول في صراع جديد عبر تقديم تنازلات لألمانيا. أبرز هذه التنازلات كان اتفاق ميونخ عام 1938 الذي سمح لألمانيا بضم منطقة السوديت التابعة لتشيكوسلوفاكيا. رغم أن هذه السياسة كانت تهدف إلى الحفاظ على السلام، إلا أنها أعطت هتلر ثقة أكبر في أنه يستطيع التوسع دون مواجهة عسكرية حقيقية. في الوقت نفسه كانت هناك تحالفات جديدة تتشكل. ألمانيا وقعت اتفاقية عدم اعتداء مع الاتحاد السوفيتي عام 1939، وهو الاتفاق الذي فاجأ العالم. هذا الاتفاق سمح لهتلر بالتوسع غرباً دون القلق من الجبهة الشرقية، بينما حصل الاتحاد السوفيتي على حرية التصرف في مناطق شرق أوروبا. كل هذه العوامل، معاهدة فرساي، الأزمة الاقتصادية، صعود الأنظمة الديكتاتورية، وسياسة الاسترضاء، شكلت خليطاً متفجراً جعل اندلاع الحرب أمراً شبه حتمي. لم يكن السؤال هل ستندلع الحرب أم لا، بل متى ستندلع. اندلعت الحرب العالمية الثانية رسمياً في الأول من شهر سبتمبر عام 1939، عندما شنت ألمانيا هجومها العسكري على بولندا. هذا الغزو لم يكن مجرد عملية عسكرية عادية، بل كان تطبيقاً عملياً لاستراتيجية الحرب الخاطفة، وهي تكتيك جديد اعتمد على السرعة والمباغتة باستخدام القوات المدرعة والطائرات الحربية. كانت بولندا في ذلك الوقت
تقع بين قوتين عسكريتين كبيرتين، ألمانيا من الغرب والاتحاد السوفيتي من الشرق. ورغم شجاعة الجيش البولندي، إلا أن قواته كانت أضعف من أن تصمد أمام التكنولوجيا المتقدمة والعدد الكبير للقوات الألمانية. خلال أسابيع قليلة فقط انهارت بولندا بالكامل، حيث دخلت القوات الألمانية العاصمة وارسو، بينما هاجم الاتحاد السوفيتي بولندا من الشرق تنفيذاً لاتفاقية مولوتوف-ريبنتروب التي وقعت قبل أسابيع فقط. هذا الغزو كان الشرارة التي دفعت بريطانيا وفرنسا إلى إعلان الحرب على ألمانيا في 3 شهر سبتمبر عام 1939. رغم هذا الإعلان، لم تتحرك القوات البريطانية أو الفرنسية بشكل جدي في البداية، فيما أصبح يعرف باسم الحرب الزائفة، حيث ظلت الجبهة الغربية هادئة لعدة أشهر دون مواجهات حقيقية. في شهر أبريل عام 1940 انتهت هذه الهدنة المؤقتة عندما بدأت ألمانيا سلسلة من الغزوات التي شملت الدنمارك والنرويج. لم تكن هذه الغزوات مجرد توسع إقليمي، بل كانت جزءاً من استراتيجية ألمانية أوسع للسيطرة على الموارد الطبيعية في الدول الإسكندنافية، خاصة خام الحديد القادم من السويد. خلال أسابيع قليلة وقعت الدنمارك تحت السيطرة الألمانية، بينما شهدت النرويج مقاومة أشد، لكنها في النهاية سقطت في يد الألمان. التصعيد الحقيقي جاء في شهر مايو من العام نفسه، عندما بدأ الجيش الألماني غزو فرنسا عبر بلجيكا وهولندا. مرة أخرى اعتمد الألمان على تكتيك الحرب الخاطفة، حيث تمكنوا خلال 6 أسابيع فقط من السيطرة على مساحات شاسعة من الأراضي الأوروبية. أحد أبرز الأحداث خلال هذه المرحلة كان انسحاب القوات البريطانية من ميناء دونكيرك في عملية إنقاذ ضخمة عرفت باسم عملية دينامو، والتي نجح فيها البريطانيون في إجلاء أكثر من 300 ألف جندي من الحصار الألماني بسقوط باريس في شهر يونيو عام 1940. أصبحت أوروبا الغربية بالكامل تقريبا تحت سيطرة ألمانيا. لكن رغم هذا الانتصار الساحق، لم تكن بريطانيا مستعدة للاستسلام. تحت قيادة تشرشل رفضت بريطانيا أي مفاوضات مع هتلر، واستعدت لخوض معركة طويلة من الدفاع ضد الهجمات الجوية الألمانية. بدأت معركة بريطانيا في شهر يوليو عام 1940، حيث شنت القوات الجوية الألمانية عمليات قصف مكثفة على المدن البريطانية. استمرت هذه المعركة عدة أشهر، وكانت أول مواجهة حقيقية أظهرت أن ألمانيا ليست قوة لا تهزم. رغم التفوق العددي للقوات الألمانية، إلا أن الدفاعات الجوية البريطانية وتقنية الرادار الحديثة قدمت دورا حاسما في صد الهجمات. بنهاية شهر أكتوبر فشلت ألمانيا في تحقيق التفوق الجوي المطلوب لغزو بريطانيا، مما أجبر هتلر على تأجيل خططه لغزو الجزر البريطانية إلى وقت غير مسمى. على الجانب الآخر من أوروبا، استمر الاتحاد السوفيتي في تعزيز نفوذه في شرق أوروبا. خلال عامي 1939 و 1940 ضم الاتحاد السوفيتي دول البلطيق، ليتوانيا، لاتفيا وإستونيا، وشن حربا على فنلندا فيما عرف بحرب الشتاء. رغم أن القوات السوفيتية عانت في البداية من خسائر فادحة، إلا أنها تمكنت في النهاية من إجبار فنلندا على التنازل عن أجزاء من أراضيها. بحلول منتصف عام 1940 كانت أوروبا قد انقسمت بشكل واضح إلى معسكرين: دول المحور بقيادة ألمانيا وإيطاليا واليابان، والحلفاء بقيادة بريطانيا وفرنسا والاتحاد السوفيتي. لكن الصراع لم يكن مقصورا على أوروبا فقط، بل بدأ يمتد إلى مناطق أخرى من العالم، مما جعل الحرب تتحول تدريجيا إلى صراع عالمي شامل. لماذا تدخلت الدول الكبرى في الحرب؟
تدخل الدول الكبرى في الحرب العالمية الثانية لم يكن مجرد رد فعل على الأحداث العسكرية، بل كان نتيجة لتشابك معقد من المصالح السياسية والاقتصادية والاستراتيجية. كل دولة دخلت الحرب مدفوعة بأسباب خاصة بها، بعضها يتعلق بالأمن القومي والبعض الآخر يتعلق بمصالحها العالمية. لكي يكون لدينا فهم أعمق لطبيعة هذا الصراع، يجب النظر إلى الأسباب التي دفعت كل قوة كبرى إلى الانخراط في الحرب. بريطانيا وفرنسا. كانت بريطانيا وفرنسا أولى القوى الكبرى التي أعلنت الحرب على ألمانيا، وذلك في 3 من شهر سبتمبر عام 1939. السبب المباشر لهذا الإعلان كان غزو ألمانيا لبولندا، حيث التزمت الدولتان بموجب معاهدات الدفاع المشترك بحماية بولندا في حال تعرضها لأي اعتداء. لكن الأسباب الأعمق تعود إلى رغبة البلدين في الحفاظ على النظام الأوروبي الذي تأسس بعد الحرب العالمية الأولى. اعتمدت بريطانيا وفرنسا طوال فترة الثلاثينيات سياسة الاسترضاء، وهي سياسة تقوم على تقديم تنازلات دبلوماسية لألمانيا أملاً في تجنب اندلاع حرب جديدة. لكن مع تزايد عدوانية هتلر، خاصة بعد ضم النمسا عام 1938 وغزو تشيكوسلوفاكيا في العام نفسه، أصبح واضحاً أن ألمانيا لن تتوقف عند هذه الحدود. رغم أن البلدين لم يسعيا للحرب في البداية، إلا أنهما أدركتا أن ترك ألمانيا تتوسع بحرية سيهدد التوازن في أوروبا ويفتح الباب أمام الهيمنة الألمانية على القارة. كان الهدف الأساسي لبريطانيا وفرنسا هو احتواء ألمانيا ومنعها من تحقيق سيطرة واسعة، لكن افتقارهما إلى استعداد عسكري حقيقي جعلهما غير قادرين على التصدي للهجمات الألمانية في المراحل الأولى من الحرب. الاتحاد السوفيتي دخل الحرب بشكل فعلي عام 1941 بعد الهجوم الألماني المفاجئ ضمن عملية بارباروسا. لكن قبل هذا التاريخ كان الاتحاد السوفيتي قد لعب دورا معقدا في توازن القوى الأوروبي. توقيع اتفاقية عدم الاعتداء مع ألمانيا عام 1939 منح الاتحاد السوفيتي فرصة للتوسع في أوروبا الشرقية دون الدخول في صراع مباشر. استغل الاتحاد السوفيتي هذه الاتفاقية لضم دول البلطيق وأجزاء من بولندا. لكن رغم هذا الاتفاق، كان الاتحاد السوفيتي ينظر إلى ألمانيا النازية باعتبارها تهديداً طويل الأمد. عندما بدأت القوات الألمانية هجومها على الأراضي السوفيتية في شهر يونيو عام 1941، اضطر الاتحاد السوفيتي إلى الانضمام إلى الحلفاء، ووجد نفسه في واحدة من أعنف الجبهات في الحرب. دوافع الاتحاد السوفيتي كانت مزيجاً من الدفاع عن أراضيه والتوسع الإقليمي والرغبة في بسط نفوذه على أوروبا الشرقية. بعد الحرب، الولايات المتحدة الأمريكية، رغم أن الحرب العالمية الثانية بدأت عام 1939، إلا أن الولايات المتحدة لم تدخل الصراع بشكل رسمي إلا في شهر ديسمبر عام 1941 بعد الهجوم الياباني على ميناء بيرل هاربر. في البداية اتبعت الولايات المتحدة سياسة الحياد، حيث كانت الرأي العام الأمريكي يعارض التورط في حرب أوروبية جديدة. لكن الإدارة الأمريكية بقيادة الرئيس فرانكلين روزفلت كانت تدرك أن انتصار ألمانيا أو اليابان سيشكل تهديداً مباشراً للمصالح الأمريكية العالمية. الهجوم الياباني على بيرل هاربر غير كل شيء. خلال ساعات فقط تحولت الولايات المتحدة من دولة محايدة إلى واحدة من القوى المحورية في الحرب. لم تكن دوافع الولايات المتحدة تقتصر على الانتقام من اليابان، بل كانت تشمل أيضا حماية النظام العالمي الذي يضمن الهيمنة الاقتصادية الأمريكية ومنع أي قوة منافسة من السيطرة على أوروبا أو المحيط الهادئ. إيطاليا بقيادة بينيتو موسوليني دخلت الحرب إلى جانب ألمانيا في شهر يونيو عام 1940. دوافع إيطاليا كانت قائمة على طموحات إمبريالية،
أكثر من كونها تهديداً مباشراً. كان موسوليني يسعى إلى إعادة إحياء مجد الإمبراطورية الرومانية من خلال السيطرة على مناطق في البحر المتوسط وشمال إفريقيا، لكنه رغم تحالفه مع ألمانيا إلا أن القوات الإيطالية أثبتت ضعفها في العديد من الجبهات، مما جعلها عبئاً على ألمانيا أكثر من كونها حليفاً قوياً. اليابان كانت القوة الرئيسية في شرق آسيا، ودخلت الحرب بدوافع توسعية بحتة. خلال ثلاثينيات القرن العشرين احتلت اليابان أجزاء واسعة من الصين، وسعت للسيطرة على منطقة المحيط الهادئ من أجل الحصول على الموارد الطبيعية. لكن التوسع الياباني اصطدم بالمصالح الأمريكية والبريطانية في المنطقة. العقوبات الاقتصادية التي فرضتها الولايات المتحدة على اليابان، خاصة فيما يتعلق بصادرات النفط، دفعت اليابان إلى شن الهجوم على بيرل هاربر في محاولة لتدمير الأسطول الأمريكي في المحيط الهادئ. دخول اليابان في الحرب العالمية الثانية حول الصراع إلى حرب عالمية حقيقية، حيث أصبح المحيط الهادئ ساحة قتال موازية للجبهات الأوروبية. تحالفات الحرب مع مرور الوقت تشكلت تحالفات عالمية واضحة قسمت العالم إلى معسكرين متصارعين. الحلفاء ضموا بريطانيا، الاتحاد السوفيتي، الولايات المتحدة وفرنسا الحرة، بينما ضم المحور ألمانيا، إيطاليا واليابان. كل دولة دخلت الحرب بدوافع خاصة بها، لكنها وجدت نفسها في النهاية جزءاً من صراع عالمي أكبر بكثير مما كان متوقعاً في البداية. أهم المعارك التي شكلت مسار الحرب. لعبت المعارك الكبرى في الحرب العالمية الثانية دوراً حاسماً في تحديد مسار الصراع ونتائجه. لم تكن هذه المعارك مجرد مواجهات عسكرية، بل كانت نقاط تحول استراتيجية أعادت رسم خريطة العالم. اتسمت هذه المعارك باتساع نطاقها واستخدام التكنولوجيا الحديثة والخسائر البشرية والمادية الهائلة. معركة بريطانيا 1940 تعتبر معركة بريطانيا أول مواجهة حاسمة بين ألمانيا وبريطانيا بعد سقوط فرنسا. أصبحت بريطانيا الدولة الوحيدة في أوروبا الغربية التي تقف في وجه ألمانيا. اعتمدت ألمانيا في هذه المعركة على سلاحها الجوي في محاولة لإخضاع بريطانيا بالقصف الجوي المكثف. استمرت المعركة من شهر يوليو إلى شهر أكتوبر عام 1940، حيث تعرضت لندن والمدن البريطانية الأخرى لغارات جوية يومية، لكن الدفاعات الجوية البريطانية المدعومة بتكنولوجيا الرادار الحديثة تمكنت من صد الهجمات الألمانية. كانت هذه المعركة نقطة تحول مبكرة في الحرب، لأنها أظهرت أن ألمانيا ليست قوة لا تقهر، وأثبتت أهمية التفوق الجوي في الحروب الحديثة. فشل الألمان في تحقيق التفوق الجوي دفع هتلر إلى تأجيل خططه لغزو بريطانيا إلى وقت غير مسمى، عملية بارباروسا 1941. في 22 من شهر يونيو عام 1941 أطلقت ألمانيا أكبر حملة عسكرية في تاريخ الحرب العالمية الثانية، وهي عملية بارباروسا لغزو الاتحاد السوفيتي. كانت هذه العملية جزءاً من استراتيجية هتلر للسيطرة على الأراضي الشرقية وتأمين الموارد الطبيعية مثل النفط والحبوب. تقدمت القوات الألمانية بسرعة كبيرة في الأشهر الأولى، حيث وصلت إلى مشارف موسكو ولينينغراد. لكن رغم البداية السريعة، واجهت القوات الألمانية مقاومة شرسة من الجيش الأحمر، إضافة إلى الظروف المناخية القاسية في الشتاء الروسي. بحلول نهاية عام 1941 فشلت القوات الألمانية في السيطرة على موسكو، وأصبحت الحرب على الجبهة الشرقية واحدة من أكثر الجبهات دموية في التاريخ. معركة ستالينغراد 1942-1943 تعد معركة ستالينغراد واحدة من أعنف المعارك في تاريخ البشرية، وأهم نقطة
تحول في الحرب على الجبهة الشرقية. اندلعت المعركة في شهر يوليو عام 1942 عندما حاولت القوات الألمانية السيطرة على مدينة ستالينغراد الاستراتيجية على نهر الفولغا. استمرت المعركة لأكثر من 6 أشهر، حيث شهدت مواجهات عنيفة داخل المدينة وقصفا مكثفا أدى إلى تدمير معظم المباني رغم التفوق الألماني في البداية، إلا أن القوات السوفيتية استطاعت تنفيذ هجوم مضاد في شهر نوفمبر أدى إلى محاصرة الجيش السادس الألماني داخل المدينة. استسلمت القوات الألمانية في شهر فبراير عام 1943 بعد تكبدها خسائر فادحة تجاوزت 300 ألف جندي. كانت هذه المعركة نقطة تحول حاسمة، حيث فقدت ألمانيا زمام المبادرة على الجبهة الشرقية، وبدأ الجيش الأحمر في التقدم غرباً نحو برلين. معركة العلمين 1942 في شمال إفريقيا. كانت معركة العلمين واحدة من أهم المواجهات التي أوقفت تقدم قوات المحور بقيادة الجنرال الألماني إيرفين رومل. وقعت المعركة بين شهر أكتوبر وشهر نوفمبر عام 1942 عندما شن الجيش البريطاني بقيادة الجنرال برنارد مونتغومري هجوما مضادا على القوات الألمانية والإيطالية. انتهت المعركة بانتصار بريطاني حاسم، مما أجبر قوات المحور على الانسحاب من مصر وليبيا. كانت هذه المعركة نقطة تحول في حملة شمال إفريقيا، ومهدت الطريق لغزو الحلفاء لإيطاليا في العام التالي، إنزال نورماندي 1944 في 6 من شهر يونيو عام 1944. نفذت قوات الحلفاء أكبر عملية إنزال بحري في التاريخ على شواطئ نورماندي في فرنسا. كانت هذه العملية التي أطلق عليها اسم عملية أوفرلورد جزءاً من خطة الحلفاء لتحرير فرنسا وفتح جبهة جديدة ضد ألمانيا. شارك في العملية أكثر من 1,000,000 جندي من الولايات المتحدة وبريطانيا وكندا، بدعم من القوات البحرية والجوية. رغم الخسائر الفادحة في اليوم الأول، إلا أن قوات الحلفاء تمكنت من إنشاء رأس جسر على الساحل الفرنسي، وبدأت في التقدم نحو الداخل. بعد أسابيع من القتال العنيف، تم تحرير باريس في شهر أغسطس، مما شكل بداية النهاية للوجود الألماني في أوروبا الغربية. معركة برلين 1945 كانت معركة برلين آخر معركة كبرى في الحرب الأوروبية، حيث شنت القوات السوفيتية هجوما كاسحا على العاصمة الألمانية في شهر أبريل عام 1945. استمرت المعركة لعدة أسابيع، حيث واجه الجيش الأحمر مقاومة شرسة من القوات الألمانية. في 2 من شهر مايو سقطت برلين بالكامل في يد القوات السوفيتية، مما أدى إلى انتحار هتلر في الأيام الأخيرة من المعركة. استسلام ألمانيا في 8 من شهر مايو عام 1945 أنهى الحرب في أوروبا، لكن الحرب العالمية الثانية لم تنتهي بالكامل إلا بعد استسلام اليابان في شهر سبتمبر من العام نفسه. نهاية الحرب ومعاهدات السلام. بحلول عام 1944 كانت موازين القوى في الحرب العالمية الثانية قد بدأت تميل بوضوح لصالح الحلفاء. تعرضت ألمانيا وحلفاؤها لضغوط عسكرية هائلة على مختلف الجبهات، بينما كانت الاقتصادات والبنية التحتية للدول المحور تنهار تحت وطأة الحرب الطويلة. في الوقت نفسه كثف الحلفاء هجماتهم على أوروبا وآسيا، مما أدى إلى تسريع نهاية الحرب. سقوط إيطاليا. كانت إيطاليا أول دولة من دول المحور التي خرجت من الحرب. في شهر يوليو عام 1943 تمت الإطاحة بالزعيم الفاشي بينيتو موسوليني بعد هزائم متتالية في شمال إفريقيا وصقلية. أعلن النظام الجديد استسلامه في شهر سبتمبر من العام نفسه، لكنه واجه احتلالا ألمانيا لمعظم الأراضي الإيطالية.
استمرت المعارك في إيطاليا حتى عام 1945، حيث شهدت البلاد مواجهات شرسة بين القوات الألمانية والحلفاء، خاصة في جبال الأبينيني وشمال إيطاليا. سقوط ألمانيا. بدأ الانهيار النهائي لألمانيا في بداية عام 1945، عندما شنت القوات السوفيتية هجوماً واسعاً على الجبهة الشرقية، بينما تقدمت القوات الأمريكية والبريطانية من الغرب. في شهر أبريل بدأت معركة برلين، حيث اقتحمت القوات السوفيتية العاصمة الألمانية من عدة محاور. في 30 من شهر أبريل انتحر أدولف هتلر داخل مخبئه في برلين، مما ترك القيادة الألمانية في حالة من الفوضى. في 7 من شهر مايو وقعت ألمانيا وثيقة الاستسلام غير المشروط في مدينة ريمس الفرنسية أمام القوات الأمريكية والبريطانية. تم تأكيد الاستسلام مرة أخرى في 8 من شهر مايو في برلين أمام الاتحاد السوفيتي، استسلام اليابان. رغم استسلام ألمانيا، استمرت الحرب في المحيط الهادئ. كانت اليابان مصممة على القتال حتى النهاية، رغم الخسائر الهائلة التي تكبدتها في معارك مثل إيوجيما وأوكيناوا. لكن في 6 من شهر أغسطس عام 1945 ألقت الولايات المتحدة أول قنبلة نووية على مدينة هيروشيما، مما أسفر عن مقتل أكثر من 100,000 شخص. تبع ذلك قصف مدينة ناغازاكي في 9 من شهر أغسطس بقنبلة نووية ثانية أمام الدمار الهائل وضغط الاتحاد السوفيتي الذي أعلن الحرب على اليابان. في 8 من شهر أغسطس أعلن الإمبراطور هيروهيتو استسلام اليابان. في 15 من الشهر نفسه تم التوقيع الرسمي على وثيقة الاستسلام. في 2 من شهر سبتمبر على متن البارجة الأمريكية USS ميسوري في خليج طوكيو، مما أنهى الحرب العالمية الثانية رسمياً. معاهدات السلام. بعد نهاية الحرب عقدت عدة مؤتمرات دولية لتنظيم الأوضاع السياسية والاقتصادية في العالم. أهم هذه المؤتمرات كان مؤتمر يالطا في شهر فبراير عام 1945، الذي جمع قادة الولايات المتحدة وبريطانيا والاتحاد السوفيتي لتحديد مصير ألمانيا وأوروبا الشرقية. في مؤتمر بوتسدام في شهر يوليو من العام نفسه تم الاتفاق على تقسيم ألمانيا إلى 4 مناطق احتلال: أمريكية، بريطانية، سوفيتية وفرنسية، كما تقرر نزع سلاح ألمانيا ومحاكمة قادتها السياسيين والعسكريين في محكمة نورنبرغ. أما في الشرق فقد تم توقيع معاهدة السلام مع اليابان في عام 1951 التي فرضت قيوداً صارمة على الجيش الياباني وحددت شكل النظام السياسي في البلاد. نتائج الحرب وتأثيرها على العالم. غيرت الحرب العالمية الثانية موازين القوى العالمية بشكل جذري. أسفرت الحرب عن مقتل أكثر من 50 مليون شخص وتدمير مدن كاملة وتهجير ملايين البشر. على المستوى السياسي، أدى انهيار ألمانيا النازية وإيطاليا الفاشية واليابان الإمبراطورية إلى إعادة تشكيل الخريطة الجيوسياسية للعالم. ظهرت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي كأكبر قوتين في العالم، مما مهد الطريق للحرب الباردة التي استمرت لعقود. كما تأسست منظمة الأمم المتحدة في عام 1945 بهدف الحفاظ على السلام الدولي ومنع اندلاع صراعات مماثلة في المستقبل. الخاتمة كانت: الحرب العالمية الثانية أكبر وأعنف صراع في تاريخ البشرية، حيث غيرت مجرى التاريخ بشكل جذري. كشفت هذه الحرب عن مدى قدرة الإنسان على التدمير، لكنها في الوقت نفسه قادت إلى تقدم علمي وتكنولوجي غير مسبوق. رغم مرور عقود على نهايتها، لا تزال آثار الحرب حاضرة في السياسة العالمية والتوازنات الدولية. إذا أعجبكم هذا الوثائقي، لا تنسوا الاشتراك في قناة نوافذ الغرب الوثائقية لمتابعة المزيد من المحتوى الوثائقي حول أهم الأحداث التي غيرت مجرى التاريخ.